وإني اليوم أستنصركم كما استنصركم جدي الحسين عليه السلام. فهل من ناصر ينصرنا؟ فإن خذلتمونا وغدرتم بنا فقديما فعل آباؤكم وطالما صبر أبي، وسأصبر حتى يأذن الرحمن في أمري، كما صبرت في العام الماضي عندما تركوني كمسلم بن عقيل عليه السلام وحيدا لا ناصر لي ولا معين إلا نفر قليل منهم، وما كان ارتداد معظمهم إلا خوفا من الطاغية صدام لعنه الله ولهثا وراء الدنيا، فأنجاني الله من الطاغية صدام رغم كل محاولات قواته الكافرة بإلقاء القبض عليه. فهل من ناصر ينصرنا؟ فهل من ناصر ينصرنا؟ فهل من ناصر ينصرنا؟